البنات، اخباركم؟ كي راكم دايرين؟ واو، صح تبان لي راه طايب من الفوق ومن تحت ما راهش طايب. شوفوا من تحت ما راهش طايب غير نديروه يطيب غير من تحت. واو مسكوتشو، شريت moule جديد البنات، شريت moule جديد، فهمتوا؟ Bonsoir، ça va ça va الحمد لله. انا الاولى، مرحبا بك عمري، كي راكي الزينة؟ Ça va الحمد لله. نتوما كي راكم دايرين البنات؟ اخباركم؟ توحشتكم بنتي وعلى طولي علينا. اليوم الصباح درت ménage للكوزينه، والله لا درت ménage للكوزينه خواتاتي، كيما شفتوني كنت مع الفورنو نقيته، هيا ما كانش كاع عندي الوقت. اليوم تقهوي وحدك؟ انا toujours نتقهوى وحدي عمري، toujours. راه عندنا النو والبرد، بصحتكم علامة، والله الا علامة. فاطمة اخباركي؟ Ça va الحمد لله. سعاد عمري كي راكي؟ عاش من شافك، ربي يخليكم. فاطمة يا خير راح تنقصي الحلوة باه تدخل كرشك. هاي انا الرفيس مين حلو داك النهار درته في congélateur، الرفيس ما يصرى له والو، درته في ال congélateur الرفيس، دسيته ودرته في ال congélateur. قشيت عرفوا الصباح انا هنا درت ال live الصباح ما كنتش فيها حالي، الياس هو راه معايا. الصباح ما كنتش في حالي، تنرفيت. حنا تاني في اسبانيا البرد الشتاء علامة. فاطمة نحب توحشتك، ربي يخليكم. وانا تاني الفيزات وانا درتها في ال congélateur، درتها في ال congélateur، خاطش علاه انايا هكا ناكل حاجة خطره. تعرفوا انا كيفاش صاريلي؟ انا صاريلي نشهق على ديك الحاجة ونبغي ناكلها، نبغي ناكلها غير ديك الدقيقة صاي، ما نزيدش ناكلها، ما نبغيش ناكل ونعاود ناكل ونعاود. شكون اللي كيفي؟ خاطني نتبعك انت واسماء من نهار يا طلع. شوفي اختي رسلوا لي les commentaires تاعك كريمة، نجيبها لك بالتالي. كل كل خبز طبعا من نهار صحة. سلام فاطمة، كي راكي ساره عمري؟ اخباركي؟ من تخرجيه فورة. ايوا انا صاري لي كيما هكا، انا صاري لي ناكل حاجة ديك الدقيقة صاي نعيفها باش نعاود ناكل ونعاود ناكل ونعاود، ما نقدش ناكل ونعاود، فهمتوا؟ ايا دسيتها في ال congélateur هكا قابسه، دسيتها في ال congélateur، جات في خاطري داك المسكوتشو، قلت لكم الصباح عليه تنرفيت، الصباح ما درتش ال live، الصباح ما كنتش غاية في راسي. شتو البارح طاح قدامكم البلاع تاع الزاد، شتو بعد شكون اللي كان في ال live تاع البلاع؟ هاي وناكلو. شكون اللي كان معايا الصباح في ال live تاع البلاع؟ البارح في ال live تاع البلاع، البارح ال live تاع البلاع تهرس لي، واليوم ابراهيم ولدي، الياس ماشي ابراهيم، هذا كل خاطر ما انا ثاني نعيفها. ايوا عدو راني جيت، مرحبا بك عمري، ربي يخليكم. شيرات البدره عندكم شوية نوال، كي راكي هضره تونس علامة، راكي فوتتها غاية، غيرتيني والله، كنتي نيرفيا. امكم شي هرس ليا رواح، ها جبدها جبده، ها الله يجيب الخير يا ربي، يا ربي يجيب ساعة الخير يا ربي. غاضني بكيت بالدمعة الصباح، بكيت عليه بالدمعة. ها دروك انا هذا وين نصيب تاع اللي ندير نطيب به القهوة، ها والو صايرة في الزبل، ها والو في الزبل صاي. داك الزداج تهرس صاي، هادي قعدت هاك كبارت الزداج اللي عليه الشي تهرس لي. شريت البارح، شريت شوف غسل يديا. البارح شريت. ال moule البارح شريت moule مستطيل هكا، عندي كاع les moules بصح ال moule المستطيل ما عندي شيء. اي البارح شريتها باش جات في خاطري ال moule هذيك تاع اللي ديرها اسم اختي تاع الشيكولا. نعطيك ربي يخليكم الشيت مانيش نبان ولا فخ طاير طاير هذا راه عاود يقود 100 ما يقودش 10. زيد شوف فيا، زيد شوف فيا الطاير مطير، زيد هاكي قاطري كل وليدي الياس. حوجينا الياس. اللي يتباعوا وحدهم صغارين وين يتباعوا؟ وين؟ ها كلشي تحويطه عمري اختي يا حبي، ها نديرو كلشي وتقولي معليش تحويطه مزية ما جاتش الدراري وجات عرفتي. خطات الواحد القلب ينقلع، خطات الواحد القلب ينقلع على خو اختي مع ديك التحويطه. ما طلعتها فيديو وشكرتها والله واه وتوري فيها باللي طيب القاع. واي ما تفكرونيش على خيتكم وها ربي لا نيشان، والله لا نيشان. والله لا نيشان يتباعوا في ربراب. ياه في الخورده تلقى. غادي نروح نشوف في التران ديالو ولا نشوف. كاين غير هما اختي. انا مانيش نقول غاليين، انا قلت غاليين البنات. صايب بداو دخلوا عندي صحاب الزوخ والنوخ والحشا قرنينه، الزوخ والنوخ والحشا قرنينه. انا ما قلتش غاليين انا حبيبتي اختي، قلت لك غاضتني من تهرسولي. هادو حنا عندنا باطل في فرنسا زعما. شوفوني هاي شوفوني انا فرنسا. شفت بيكم نتوما صحاب الزوخ، نتوما صحاب الزوخ راني فايقه بيكم. صاي شغل راكم تبانوا لي normal، هي حاجة عادية. كل خطره تدخل عندي وحده حنا عندنا في فرنسا هادو باطل. شوفوني انا في فرنسا، انا عايشه في فرنسا. ام اسحاق هاكا تعجبيني. شكون هرسها؟ هرسها الياس. كاين في الطرابيندو تاع بوسكي. ياه شوفوني انا في فرنسا. انتي طلعتيها شحال موتي والله العظيم غاضتني. شوفوا ارجعوا التليفون مضبب نقلعوا الاركاسه. شوفوا هذا ال moule شريته البارح فهمتوا. شوفوا كيجي داير، يجي شباب. خليها تبرد، خليها تبرد بين نسقيها قالت لي اسمع سقيها غير بالحليب والشيكولا تاع الدراري، نخلطهم هكا في رحبه. ايوا نسقيها وبعد كي ندوب الشيكولا. الا بغيت هذا الشيكولا نقولي لهم انا فيت انا والله لا jamais نزوخ قسما بالله. كاش من نهار زخت عليكم ولا قلت لكم الحمد لله. سمحوا لي خواتاتي انا خايتكم. كاش من نهار زخت عليكم انا والله ما عندي داك الزوخ والنوخ. عملتي انا والله العظيم يتكسر لي كاسي غيظني. لا plat والله العظيم ما هدرت له عليه، اقسم لكم بالله الى ال plat ما هدرت عليه. ال plat البارح كنا رايحين نشرو السلعة، قلت له انت هود الدراري وانا غادي نهود الشقاير تاع الزبل. مين هودنا تحت قال لي ركبي ركبي في اللوطو هذا قيس الزبل. قلت له لا لا ركب ركب انت في اللوطو انت والدراري وخليني انا نروح نقيس الزبل. اما رحت قصتها بالعار. وهادي هادي c'est bon، هادي غادي نقولها parce que هادي غادي تبان يا ما يا بويا. شحال من خطره يقول لي طيبي لي القهوة تاع الترك فيها. هادي غادي تبان، هادي غادي نقول له ابراهيم. بصح البلاع ما قلتلوش، البلاع ما قلتلوش. انا اي حاجة تكسر في داري تغيظني، ما نكذبش عليكم. فاطمة روحي نقول لك كاينه وحده مزابي، وحده مزابي في البلاد عندها كلشي تلقايه عند باب صابهم، عند بابا صابهم، عند خطر. قولي وين جاية مزابي؟ les commentaires راهم يطلعوا غير سمحولي. قالت لي ال cordon راه داير على رقبتو راه خايف، ما ديريش عليهم. انا قالت لي، قالوا لي المرأة عندك بزاف، الغريان راسو كبير والشكيلو ما باليش، ما ديريش على الطبه، فهمتي؟ ما ديريش على الطبه عمري، انا نقولها لك. لما راني نشبه بهاد الخمار خواتاتي قولوا لي، راه كاينه وحده نشبه لها، كل ما نشوف روحي كيما كل ما ندير خمار هكا نصيب روحي نشبه لها. شكون هادي دير هكا؟ هي تاني دير خمارات هكا، وراهم يعجبوني خماراتها وراني نديرهم. وعندك الصح تغيرك. انا تاني ابغي انت ولا بغات خلصتها بليره وحده. انا والله ما نزوخ، والله العظيم ما نزوخ، منوخ normal كيفي كيفكم. انا لحد لي لا bébé راسها صغير، حنان لا، شيماء نيشان ميليسا فاطمة خمار خرج يجي كايل هكا. شوفوا والله العظيم، شوفوا وليت من ندير هكا مدور اهات ما ولاش يعجب. قال لي لا، قال لي كي تولي تباني مرا كبيرة. ايامين درته كيما هكا وجبته كيما هكا عجبه، دار لي شباب بزاف. حنان مجيد لا عمري انتي تاني الزوخ عليا، مشي عندي باش نزوخ انا خيتك. خبريني الدنيا العنابيه ام سينان لا نورس لا، قلت لكم شيماء المغربية، حنان العامريه، حنان مرت مجيد اللي راني نحط les vidéos تاع قولي لي خاتم دي كاب شوف عليها ها. ام سينان لا مانا الحبلي نوال بريطانيا شيماء مروكو. مالك زاد عليك الحال شوية. الياس نزيد عليك الحال، نزيد عليك الحال. تحياتي لك مشرف، ربي يخليك يعطيك الصحة. كاين الليمون تاع موسكوتشو روعه في الترك surtout في اسطنبول، عندنا ليمون، عندنا ليمون شابي. شيماء مغربية دير شباب واه. ال parure تاعك تاع لويز الله يسترك، ال parure تاعي تاع لويز الله يسترك. انا ما عنديش parure، عندي خاتم وعندي هذه السلسلة كنت مبلاصه فيها حبه تاع ويزه وقلعتها ولات تطيح لي، وعندي منقوشي تاع لويزه، عندي gourmette تاع لويز لا بغيتي نوريها لك. ما عنديش انا لويز، عندي خاتمي، خايفة الياس يطيح لي. عندي خاتمي تاع لويز وعندي gourmette، عندي خاتمي و gourmette، عندي خاتم وال gourmette والمنقوش والسلسله هذه هي قلعت لها الحبة تاع لويزه parce que ولات تطيح، طاحت لي شحال من خطره. ومنقوشي شتوحه تاع لويز تاعي فاني، حبه تاع لويز راهي في جهة وهو راه في جهة. انا ما زغت عليك، انا وقفت عليك. صحة اخرى عمري، صحة خالتك الخاتم يهبل يسلمك عمري، تشبهي المعنى الحد لي بصح. فاطمة كي راكي عمري؟ ça va الحمد لله، وانت كي راكي دايرة؟ كاين وحده مغربية تكون في انجلترا ما نعرفهاش. بصحتك حبيبتي سلمك فاطمة، توحشني العرس معاكم، اما بقاش بزاف العراس. كي تقول تواضع يا عمري ربي يخليكم، قولي ذهب غالي ذهب غالي ذهب غالي. هذه 14 عيار شريتها 7 ملايين وزيادة، هذه 14 عيار شريتها 7 ملايين وزيادة، وخاتمي ديك الرقيقة جابت لي 3 ملايين. واه مين تبيعي ماشي كيما مين تشري. خاتمي جابت لي 3 ملايين و3 ملايين والزيادة. شوفوا ما نقول لكم 3 ملايين و200، ما نقول لكم 3 ملايين و300، وقال لي رجعي نقلع منها الحجر، مين نقلع على الحجر طاحت غير 3 ملايين وحدها، طاحت 3 ملايين وحدها. متلقاهي وراجعه ما نعرفهاش. شيرت فام دو علي كسرالها راهي تبارطاجي امال بزاف. هذا ال collier تاع الاسنان دايرته لولدك واه مليح. بصحتك فاطمة يسلمك عمري. ورينا طيب الترك ديما نكومونتي وما تقرايش عليه، نقرا عمري. كي راكي الزينة الذهب في البلاد 160 شو ولا 1060. فاطمة اخبارك؟ ça va الحمد لله. علاه علاقتك مع اختك ماشي مليحة؟ شكون هي اختي؟ ويا بردي ودرتو علاقتي مع اختي ماشي مليحة؟ شكون هي اختي؟ وتكوني غاية calme يا فاطمة حتى ندخلوا لك. علاقتك مع اختك ماشي مليحة؟ شكون هي اختي اللي علاقتي معاها ماشي مليحة؟ راهم كاينين بزاف. فاطمة الترك شابه في الشتا ولا في الترك؟ شوفي ناوي ننصحك في المشتا، المشتى واو روعه، انا تعجبني اسطنبول في المشتى. اسطنبول نبغي نروح لها في المشتى، في الصيف ما تروحي لها، في الصيف ما تقدريش دوري فيها الحمار، بصح في المشتى سمحي لي تعرفي تروحي الجامع ايا صوفيا فيسا بونديز بوت و parapluie تاع transparent تسيبيهم تما يتباعوا، وتقعدي قاعدة تصويره تاع كي دايرة تما في المشتى بال parapluie transparent، ما تامنيش. كاين خدمة اختي والله ما على بالي عمري اختي سقسي اللي خدامات. حسن ربي يخليك طمطومه لاباس الحمد لله ربي يهديكم اللهم امين. الناس مهابل والله، الناس مرضى البنات، شحال راه الاورو في البلاد. بالعكس علاقتها مع اسماء غير صراحة انا كي نشوفهم نقول يا ريت تكون عندي اختي اميره. ربي يخليك، شكون انت يا اميره؟ راني شايفاتك. سلام فاطمة، انا جارتك في موسطا، متشرفين. واش الحالة ça va؟ une ميلانو 6 ها une ميليانو une ميليانو 6 كان فلاغرام. يا بنتي شنو كتقولي؟ شنو السيكس عليا؟ خرجي راه خرج عمرك وخرجي. وها دايرت لي كتاب تاع القران وتهضري على الخباج. خرجي الله يعطيك ضربه اللي تضربك. خرجي يا بنيتي، خرجي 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 خرجي. راكم بهدلينا وكاشفينا. قلعي داك ال photo profil راكي دايرتها، قلعي ال photo profil اللي راكي دايرتها المخنزه الخامجه، قلعي قلعي المبهدله، قلعي المكشوفه، دايرة القران وقاعدة طيحيه. 1,600,000 غرام مليحة. bonjour فاطمة، كي صبحتي؟ كي راهم وليداتك؟ ça va الحمد لله عمري، وانتي كي راكي؟ عندكم البرد؟ الحمد لله شوية. فاطمة نموت عليك والله تعجبيني بزاف، ربي يخليك عمري. قالت لك 1,600,000 تكتب هكا. هاو كل واحد وحدو، هاو دارت l'espace مسكينه. سمحي لينا خايتك بهدلتها. هاي بي 600 دارت الغرام، 1,600,000 دارت l'espace بيناتهم. ايوا français ما نعرفش انا، كش من نهار قلت لكم ما نعرفش français، انا ما كذبتش عليكم نقول لكم ما نعرفش ال français normal عمري اختي. باي باي الجنة ولا لسه دايرة كتاب تاع القران مسكينه. وها حي عليا على قالت لك 1,600,000 ودارت l'espace. هو كتكتب هكا CIX هذيك تاع كي نقراوها حنا في الترك، حنا نقراو السي اكس هذيك اختي. سمحولي شوية خواتاتي، دارت l'espace بيناتهم. سمحي لي انا خايتك الا بغيتي ربي، سمحي لي الله يعطيك ما كي متمنيه. جميلة قرايه مليح والله ما نعرف. هذه حالة اللي ماشي قاري روحي عاودي. زكريا الهافي زكوك لهي الهاي في قاعك ام زكريا 1,600,000. هاي المسكينة ما زعفتش وانتي قاعدة لهنايا. الهاي في قاعك ام زكريا الله يعطيك ضربه اللي تضربك. روحي الهاي في الله يرحم داك الشيباني اللي كي دايرتو في التصويره مسكين. حشمي على باباك اللي راكي دايرتو photo profil ودخلت عايري. انا ماشي امي حشك ولا منك، انا ما نعرفش نقرا فرنسية ما فيها والو يا اختي، ماشي obligé عليا نقراها، ما راهيش لغتي، ماشي obligatoire باش نقرا اللغة الفرنسية. اللغة نقراها الفرنسية نقراها من نكون في بلادهم. انا راني في بلادي نقرا العربية، راني في بلاد الناس نقرا التركية. نهار اللي نجي لفرنسا ونعيش معاكم نقرا الفرنسية كيما تعلمت التركية نتعلم الفرنسية. واه ولا لا خواتاتي؟ هذا المقطع لو كان يطلع في التيك توك والله يدير ثلاثة. يا طلعوه طلعوه ورسلوه لي شيرات، موديفوا الفيديو ورسلوه لي نخيتكم الا بغيتو ربي. يا اختي انا ماشي obligé عليا، ماشي obligé عليا. سر اللي حبنا ليك والله ربي يخليكم. هايوا نقرا لغتي انا، لغة القران، ما نعرفش نقرا الفرنسيه. هي اللي مسكينه هي وما زعفتش، قالت لي normal السماح، عايرتها. 1 مليون 600 كانتيكا كانتيكا كوم. يا روحي عليا اختي، الا بغيتي ربي ما تكادرونيش بالفرنسيه. ايه انا كش من نهار زخت عليكم ولا قريتكم بالفرنسيه ولا ما نعرفش نقرا الفرنسية. انا تركيه نعرفها، انا تاني تركيه ما نعرفهاش، من جيت لهنا تعلمتها عمري، حتى جيت لبلادهم باش تعلمتها. ونهار اللي يكتب عليا المكتوب نروح لفرنسا ولا نروح لاسبانيا ولا نروح لندن ولا نتعلم الانجليزية ونتعلم الفرنسية ونتعلم. ام زكريا حشمي على الشيباني لا كي دايرة في التويتو ومانايا شفت في وجه باباك ما نكون عطيتكم الشرطة يا ام زكريا يا امهات المستقبل. المهم نحل المصحف ونقرا. الله يرحم داك الفم ام زكريا، ما نحشمت على باباك اللي دايرته في التصويره، ما نكون عطيتكم الشرطي. نعرف نطيب ونعرف نقضي وقايمه بداري وقايمه بوليداتي. يا اختي جيبي لي الامي ودي القاري، انا هكا نعرفها، نعرف نقرا niveau bac. والله العظيم شي زعما نقول لكم تحاسبوني بربي، وهذا الخير اللي غادي، هذا الخير اللي راه عندي نجداكو. الا عندي niveau bac، فوت ال bac deux fois، ما نعرفش نقرا الفرنسية. هما لا صحاباتي تفرجوني فوتوا معايا الباك، ما نعرفش نقرا فرنسية. انا فرنسية ما نعرفش normal. هضري لها بالتركيه كي تشوفي ما نعرفش نقرا فرنسية normal، ما فيها والو، ما فيها باس، ما فيها باس. يا ام زكريا ام الخراي، زكريا راه داير فيك كثير، جيتي تخرجي غدايدك فيا. روحي الله يعطيك انه اللي تشمخك امنيت. قصني كبير فاني، بصح شتي ندير نشمخها دروك ولا شتي نشمخها كيما راهي و normalement تكون حامية ما نشمخها. لهيت معاكم نتوما لهاين الرعاين، نتوما هما لهاين الرعاين اللي ضلي ماما تعايرني بيهم، نتوما هما عليكم. الكيكه normalement نشمخها وهي حامية، خليتها تتبرد عليك وياها. نتوما هما لهاين الرعاين اللي ضلي ماما تعاير فيا وتقولي روحي روحي يا لهاي، راكي لاهية في لهاي الرعاين. درت الشيكولا ولا الشيكولا والحليب. نتوما هما اللي ضلي ماما تعايرني فيكم. ما كاينش غير ما كاينش بيا في الفرنسي. سخني الحليب وسقيها صاي، درت بارد في البارد، ما بردتش غاية الغاية، ما بردتش زعما الكيكه غاية normal، فهمتوا؟ درك نخلوها تنشف يا ربي غير تخرج لي بصاي. حمي الخلايط اللي باغي تسقيني ça y est c'est bon. الكيكه ما صتهاش باردة، ما صتهاش حامية، فهمتوا؟ علاش دخلنا؟ وعلاش دخلني؟ علاش دخلني؟ ربي يخليك فاطمة مرام، الله يخليك، الله يفرحك، الله يعطيك ما راكي متمنيه. حنا عندنا هنا في تركيا والله العظيم الفرنسية ما تاكزيستي، استغفر الله يا ربي، حنا هضرتنا كاع العام عوجه ويا ربي وي. قلت كلمة جاية في جسم الانسان. قلت كلمة جاية في جسم الانسان يا كيف. حنا اللغة الفرنسية والله ما تاكزيستي، والله ما تاكزيستي عندنا. حنا عندنا هنا l'anglais بزاف. تبهديله. نسكتو كشغل تبهديله. راني خايفة الشيكولا فاني داك من وقتها واه ما خايتي انا. الشيكولا وين تكمل le 17. الشيكولا تكمل le 17. شيرات الشيكولا تكمل le 17 10 2024. كملت صاي. قولوا لي الشيكولا تكمل le 17 10 2019 2024. est-ce que تبيريمات ولا مازال؟ قولوا لي البنات. لا ما تبيريماتش، هي لي ها راه جديدة مزينتها. الرادار ما يحكمكش الشعب والله. قولوا لي تهضري français تاع la spectateur طاهر فاطمة. هادي المهم هذا تاع les spectateurs يا راني واه البارح. بصح الشيرات هذه كره جديدة. non non مازال شحال باقي لها؟ مازال تكمل في اكتوبر. مالا باقي لها بزاف. مازال ما تتبيري. انا عندي كلشي périmé، انا عندي كلشي périmé. انا نقول تبيريمي مسكين. تبيريمي. انا من باقي لها شهر صاي نولي ندير لولادي فيها، ندير لابراهيم وكاع فيها. يا ربي ماني متبنيه والو، راني متمنيه غير الخوات تخرج غايب صاي. انا هذه الشيكولا نرمض بها الكاطوات، كلشي ندير بها الصابليات، كلشي هذه الشيكولا ندير فيها غير شوية حليب ونخليها، ما ندير لا حمام مائي لا والو، شوية حليب ونخليها تذوب في غردها. والله العظيم تعرفوا ما تامنوش عقلكم البنات. وندير بها ونطلي بها وتخرج لي مطليه ما تامنوش. هذه حاجة تقود عليا كاع العام لاصق في قعالتي. يا ربي يا ربي يا ربي تخرج لي الاخرى شابه يا ربي. يا ربي وليتي منورة، ربي يخليكم الشيرات. قلت لكم بلي اكثر حاجة ما ندمت عليها هو الحجاب. تحاسبوني بربي وتحاسبوني بربي وراكم خواتاتي، والله العظيم الا من نبقى مقلقة وانت نخرج باش نديرها. والله يا خواتاتي وراكم خواتاتي وراكم خواتاتي وما نزيد عليكم والو. الا تصيبوني مقلقة باش نخرج برا باش ندير حجابي شوية نديرونجا غير من ال live، فهمتوا؟ غير من ال live شوية نديرونجا برك، هذا ما كان بصح normal كلشي يفوت. نديرونجا غير من ال live، من ندير ال live وما عنديش حتى نلبس، نولي نلبس لبسه تاع الخرجه صافي. بسم الله يا ربي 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 مازالت. يا ربي تخرج لي، يا ربي يا ربي يا ربي تخرج لي شي هبطه. دينا ودينا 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 وديني شاب راسه كيما شاب وشلا مهد الليلي. دينا ودينا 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 وديني شاب راسه كيما شاب وشلا مهد الليلي. يا ربي يا ربي. شنو غندير لي؟ بسم الله. اقعد في الكرسي، اقعد في الكرسي يا وليدي. بسم الله. نخاف تبان لي الشيكولا ثقيلة، نزيدو نخفوها شوية. نخاف مخبوخ نرمده بالزيت والفرينه وكاع، بصح نخاف فهمتي عمري، خاف ما يطيرش في ال plat. ال plat شريته جديد، بصح ال plat ما نحكاش دروك، ما نحكاش بالحبل ولا. ولدك لا ولدي غير دروك ناض معاكم، مين بغيت ندير معاكم live ناض. يوه على رقدي ولدك، فين دخلتولي في الياس. فاني جيتوني في الياس، هاني بتدخلوا روحكم في ولدي. رقدي ولدك فاني. وكان هاد الشواكل انا نديرهم وما ناكلش. يا ربي يا ربي تناكل، انا نبغي ال simple، وكان ما نبغيش الشواكل. وكان ما نبغيش الشواكل خواتاتي. وكان ما نبغيش الشواكل. تحل بكل سهولة. ياه علامة. بنجي لكم واحد الزواق تاع بكري الشيرات، شكون اللي يعقل؟ شكون اللي يعقل هذا الزواق البنات؟ تعقلوا هذا الزواق تاع بكري؟ تقول تاع العام الجديد، كيسموها هذيك تاع العام الجديد، تقول la bûche. تقول la bûche. نحبك بزاف، ربي يخليك نون. روحوا الشيرات شوفوا، ها ندبروا في الكاميرا. يا دابا البنات كي بانت لكم؟ اللهم امين يا ربي. ام لؤي تحسبوني نكذب عليكم. ها جيرات تليفوني تعمر شي يقول عليكم. يا احلى واش هذه الحية اللي راهي عندي في الدار؟ ها واش هذه الحية اللي راهي عندي؟ على تليفوني، على تليفوني، على تليفوني. قل اعوذ برب الناس. درت شوية مسكوت خرجت فيا. قل اعوذ برب الناس، مالك الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس، ومن شر. قل استغفر الله يا ربي، قل اعوذ برب الناس ملك الناس، وضببته. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد، ومن شر حاسد اذا حسد، ومن شر حاسد اذا حسد. وحزوني في فتاة موسكوتشو، حزوني في فتاة موسكوتشو. وهذه غير موسكوتشو تليفوني جديد. شفتوا بعينيكم كي تضببتوا، شفتوا بعينيكم كي تضببتوا، تحسبوني نكذب عليكم. شفتوا بعينيكم كي تضببتوا، شفتوا بعينيكم كي تضببتوا. انا راح ندير الخلعة لعمري ساره. انا موسكوتشو راح في داك الشيء نعاودو له الزواق. انا اللي دايرة الخلعة لعمري انا. انا راني دايرة الخلعة لعمري. باش نشوفوا دير مسكوتشو كي داير، مسكوتشو تاع الغلبة. رواحو ندوقو مسكوتشو. فاطمة نسيمة صاحبتك مالها مع ياسين صاحبها. شكون دا ياسين صاحبها؟ يا خلايا عندكم الاخبار. انا والله ما على بالي بهذا ياسين، راني نسمع من عندكم. مالها مع ياسين صاحبها. علاه قال لك فاطمة نشرت الاخبار؟ واس نسيمة كي راكي دايرة غاية لاباس، راكي مليحة، كي راكي دايرة مع ياسين صاحبك؟ راكي اختك من نيتك ورانا. انا خاطيني. بصح شابه والله الا شابه. سديره. شابه والله الا شابه. عندي راحت لي التريسيت. اخي من نيتك راحت لك التريسيت. حطها في السيبا راه اجاني وفا حوحو والله لا شابه. والا سودي عجباته والله لا جات تدوب في الفم. اروح نوري لك تاع نموت عليك عمري كامل يا ربي يخليك عمري. الله يرحم داك الفم صابرينا. والناس اللي ما راهيش في السوشيال ميديا وما توري ما والو. وقيله انت هو يهزي وقيله. صاحبها ياسين اللي راح لاوروبا ما نعرفت مالها هو راه sérieux يحوس يتزوج بيها. ماما avant tout بالك انت هو ياسين en personne. انت شتا ندخلك في نسيمة ياسين وياسين. شكون قال ياسين؟ ما راكم تجيبوا اخبار الناس انا ثاني مغلوبكم والله. راني من نيتي خواتاتي. ما راكم تجيبوا اخبار تاع الناس. انا ما نقدرش نجيب اخبار كيما هادو. اي نجيبو السيبور، نجيبو السيبور. اختي انا ما نقدرش نجيب اخبار كيما هادو، سمحولي. ياسين صاحبها تزوج وخليها حرق وخليها بزاف خواتاتي. انا صاحبتي وما سقسيش عليها، راكم ما سقسي شكون هذا ياسين وعلاش نهضروا على ياسين وكاع. فرح اختك نيشان؟ لا ماشي اختي نيشان عمري، راضعين من بزوله وحده. دوك ندير لا فريجيدير انايا صاين عيفها. انا حاجة تدخل فريجيدير تخرج ما ناكلهاش، تاكلني ما ناكلهاش. انا هكا طبيعتي، حاجة لا فات فيها دخلت الكوزينة وتعاود لدو. الفريجيدير وتعاود تخرج ما ناكلهاش. ال ring light، ال ring light شريته، شحال شريته ال ring light؟ ال ring light شريته 165، لا 165، 365. ياسر راها راجلها وراها بالكرش، والله ما على بالي خواتاتي، تاع راها بالكرش وما على باليش. راني نسمع من عندكم نتوما بلي نسيمة راهي بالكرش، انا ما على باليش. فهمتوا خواتاتي؟ كل واحد راه لاهي في روحو، تعلموا تلهوا في روحكم، راكم لاهي في الناس. والله خواتاتي نصيحة من عندي، تعلمي تلهي في روحك، تلهيش في الناس. انا حسبتها اختك parce que تشبه لك، قلتي كيتبان لك راضعين من بزوله وحده شياله. نبلاصي غير الماعين هادو دوك. درت زوج حبات بيض، درت كاس زيت، كاس سكر، كاس زيت، كاس سكر، كاس حليب، وحده خميره وزوج وحده la vanille وزوج خميره، ودرت شوية شيكولا باش جات فاطمة. bisous المهرب، ميرسي عمري. انا بغيت انا كي ولادي والفلاك بزاف كاميله. اي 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 وتون، مانيش نضحك، مانيش نضحك. شتويلا درت الكرون، شميت سنان باطك شوية. كل واحد يلها في روحو. والله شوفوا الشيرات، والله يا خواتاتي لو كان راه كل واحد لاهي في روحو كان رانا علامة. تيك توك تاعك كيما الفيسبوك تاعي، فاطمة زروقي. ربي يخليك، ما كاش اللي راهي ليها بزاف. ابراهيم راه راقد، كل واحد راه لاهي في روحه، ماشي لاهي في الناس. عبرتي به الكاس اللي عبرت به، الكاس اللي عبرت به هذا غسلته، هي غسلته هو. ماشي كاع الفم، ماشي حتى الفم. فاطمة في ال live كي كنتي تنقي في الصاله خريت بالضحك، كنتي تحكي على فرح تقولي عاد تعرفي هذا، قالت لك انا عمري 50 عام، قلت لها لا عمري 30. سمحي لي، رسلت لي بال privé، قالت لي راني باغي نعاود حياتي وراني خايفة. ايه صح، ميتاني صح، مين باغي تنزل وين باغي تروح، وين باغي تروح، وين باغي تروح، وين باغي تروح. ولد 50 عام رسلت لي. كيتبان لك انت هذه مازال ما عاشرتيهاش، انت راك تحوسي على مو وضح الخواطر. والله انت راكي تحوسي على مو، بيعيشك مع مو، هو بيتعيشي مع مو. قول لي راك باغي. اي الياس، الياس، الياس غير perfecto. الياس، الياس، qué pasa، qué pasa ابراهيم، تعلمت غير qué pasa. شوفي اختي، امك كما احنا تعلمنا ناخذ على تقبليها على امك نخيتك، تقبليها على امك. هذه تعلمنا طبيعة مخنزه نشهدوا في العجوزة قبل ما نوصلوا عنها. والله خواتاتي الطبيعة باش نشبه هذه، نكذب عليكم خواتاتي عندهم نعيش معاه. بصح كيفاش هما غير هو عندهم مبين بلي غادي يدير لك في الدنيا انت كنتها الاولى. رانا بدوش ندوش البز بصحتك عمري. فهمتوا؟ تعلمنا طبيعة بخمسين، نشهدوا في العجايز، نشهدوا قبل ما كان والو. عسل هذا العسل. فهمتي؟ انت العجوزة مازال ما وصلتش عندها باش تعرفيها كيفاش دايرة، مازال ما وصلتش عندها. نهضروا الصح البينا ونصلوا عليه. انت هذه تقبليها على امك. ال ring light اللي كنت دايرة فيه دروك التليفون. الياس غدوه الحال العروبية، ربي يجيب لها cancer. شكون هادي؟ شكون هادي؟ على بالك تدعي على عجوزتك؟ اوه راكي تدعي على عجوزتك، الله يجيب لها cancer ولا تدعي عليا؟ حوجي المرض عندك ما تمناهولاش. نوض تدري ما نسنيش ما كي راكم. سامحيني ما عيطتلكش، رحت لتركيا خاطر جاية ان شاء الله. شكون انتي؟ والله ماني عارفه روحي، ما عيطتيليش، ما عيطتيليش والله ماني عارفه. حوجي cancer سمحوني، رايحة ندير وحده دارت لي القلب، كنت عيان وصبح انا فشل. ديريه ديريه ديريه، شربي به قهوتك يجي شباب. حوجي تدعو بال cancer هكا وصلت بيكم. لا ماشي كاع ديك الدار، قولي حسبي الله ونعم الوكيل وربي يخلص فيك. يا وراني باغي نشوف بعينيا، راني باغي ربي يخلص ونشوف بعينيا. خليه وما تحسيش، ربي رحمته واسعة وربي يدي لك حقك الا كنتي ظالمه، الا كنتي مظلومة يدي لك حقك. بصح الا كنتي ظالمه اختي. كاش وحده كومونتات حسبتها راه بالك العجوزة قالت لك الله يجيب لك cancer. دينيز بالك العجوزة كومونتات لك قالت لك الله يجيب لك cancer. تخيلي عجوزتك كومونتات لك قالت لك الله يجيب لك cancer. وليتي لا انتي لا راجلك لا ولدك لا يديك لا خطيبك لا يديك لا يردك لا عرس لا والو. حلمي بالطب راكي تحلمي بالخرزه. قالت لك الله يجيب لك cancer. وليتي والله غادي تعيشي معاه عيشه ضنكه. commentaire تاعك قالت لك الله يجيب لك cancer، غادي تعيشي معاها ضنكه، غادي تعيشك بالخرا والميزيريه تعزق وتفرعي اللي ما عشتيش في داركم غادي تعيشي مع العجوزة. كيفي ماشي ساهلين. شكون هادو؟ قلبك راه فايض دينيز، يا القلب راه فايض، القلب عمري اختي. ديما الله يطلعوا بيا صحة ديالكم. ولا عليها وصلتني غير تعطينا. نتوما فاني ما عندكم، حنا تاني ما ماشي نتوما، حنا تاني ما عندناش، عندنا لسان خواتاتي نهضروا صح. حنا ما نبغوها تدخل روحها في الكنه وتتحكم في الكنه، وين راكي رايحة ونشيط لامها، هضري مع ولدك، ولدك جايح وولدك مدلول ولا راح حلها العينين وكل يوم عند والديها. بصح ما نبغوش الكنه دير العجوزة دير لنا هكا، علاه؟ دعوة المظلوم مستجابة، اتقوا دعوة المظلوم فليس بينها وبين الله حجاب. هي حسبت على حجابي، ياه نهضروا الصح الشيات خواتاتي، نبينا ونصلوا عليه حنايا. اما شتي كلمتك واه في البلاد لا الدور، يا السينما طالقها في المقيل في البلاد. اما اختي سمحي لي ولدك ما راش يحكم، واه ما راش يحكم، سمحي لي شتي الجيحه هي ما كي صاي جات، هاي هذيك ما تعاود جات عندنا كي راكي وراي خيره، ماشي هنا في دارهم كل يوم في دارهم، الناس تروح من العواشي للعواشي كل يوم. اختي مدلو تاع خويا الله غالب من عندهم، مدلو تاع خويا هاو جايح مخيط جايح مخلي كاكا بريضه ويرسل في مرتو عند امها، هي راه عندها خاوتها وعندها كنتها وعندها عندهم الكناين وعندهم، انت اللي راكي وحدك. لا من تجي هضري معاها، من تجي طيري فيها، ما تسكتي لهاش، اما راكي ساكتت لها، ولا يخرج يقود يدي مرتو ولا بها مرتو يديها يقود يسكنها، يديها يكريلها هكا تتهني في راسك. حنايا مشيتنا والعجوله اماتنا على كنا، بصح باش العجوزة تدور علينا ما نبغوش نهضروا الصح، حنا على ماتنا ما نقبلوش الكنه دير فيها الشطلي، نبينا ونصلوا عليه عليه افضل الصلاة والسلام. صلوا عليه الشيات خواتاتي، راكم هنايا صلوا عليه. هيا ما عجبوش الحال يرفد قشاوشه ويخرج يقوض غادي كينا شواله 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 ما تنقي ما تقضي ما كشيكور. هيا ما عجبوش الحال يخرج منا يخرج. هيا بصح حنا ما نبغوش الكنه، بصح حنا ما نبغوش العجوزة تعايرنا وكاع ما يخرجلكش خفيف parce que تكثري الفارينه. عمري ما جاتش قضية ال four، four بقى ال four كان ما دخله الفارينه، راكي تكثري الفارينه عبر ما هو له ما يتقيله ما والو. تقولوا لي كثرتي، درت غير 4 عليه الصلاة والسلام. انا تبالي كل وحده تبغي تزوج ولدها ديرة. شوفي واه هذه هي اختي، باغية تزوجي ولدك يا اختي، شوفي الا انتي ولدك عزيز عليك ما نهضروا بصح كاين شي نسا يتقزاو. نقدر بلاصتي ونحكي لكم شيرات خواتاتي، كاين شي عجايز يتقزاودو والله العظيم الا يتقزاودو خواتاتي. دوك انتي تبغي ولدك، شوفي من ناحية تبغي ولدك ومن ناحية ماكش باغي تفرطيه في ولدك، من ناحية تبغي ولدك ومن ناحية ماكش باغي تفرطيه فيه وتردي كي داك الغريان صغير. لا اختي خلي ولدك هذاك كي صاري راه كالزاوج، الزوج تعيا خانقاته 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 خانقاته، يجي نهار اللي يهرب ويطلق سراحو ما يعاودش كاع يولي لك. هلا اختي انا من عندي اختي يا ايتها راه ولدك لو كان ما يكونش قادر على المسؤولية ما تزوجيهش، ما تروحيش تخطبي له، قال لك روحي خطبي له ما نروحش نخطب لك. كون ما يكونش قادر على المسؤولية تكري لها. انا ما تقعدش عندي ولدي على راسي وعينيا، تجي عندي اليوم وغدوه والظهر طويل، نهار اللي مرتك تروح اروح عندي ولدي ونغسل لك قشك ونطيب لك ونوكلك ونشربك، وراه ولدي على راسي وعينيا. انا هذا القانون دايرته في راسي بصح باش تقعد معايا الكنه ما تقعدش معايا، انا الكنه ما تقعدش معايا. اي مرة تعرف روحها كيف دايرة، الا تعرفي روحك بلي عندك لسان اختي ما تخليش الكنه تقعد معاك، parce que علاش غادي تخسري ولدك وغادي تخسري كنتك وغادي تخلي له دارو، واكثر الا كان عنده الدراري شوية خمو في الدراري وخمو. فهمتوا خواتاتي؟ يا اختي لا عيش مع خويا مرتك، روح عيش معاها، عيش مع مرتك، خليني ما تعرفوش المسؤولية، يجي نهار اللي تعرفوا المسؤولية. كون جات تبغيه ما تغبناش، زعما نقولوا خواتاتي، زعما نقولوا، فهمتوا؟ حنا زعما غير انا نهضر شكون نجيب الطبسي. ما تغبنيه، ما تغبني روحك، ما تغبني وليد، ما تغبني له وليداتو، ما تخلي له خيمته، ما تخلي له خيمته. ولا لا الشيرات الا راني غالطه قولوا لي فاطمة راكي غالطه. شوف الكاميرا، شوف انا بالنسبة ليا يا اختي طلقي سراحو، راك قاده المسؤولية وروح تزوج. والله العظيم ما نكذبش عليك كريمة، انا عندي لسين، انا كوراني عايشه مع عجوزه كوراني طلقت دا شحال، وانا كنت جيت تعيش معايا الكنه كيما راني دروك، كيما راني دروك في هاد زعما كنا زعما كيما راني نكبر، مانيش عارفه، ما نحكمش على روحي من نكبر كيفاش نولي، parce que علاش بالك نزيد نخرف، نزيد نخرف انا غير هكا وراني ننسى وقاعد l'Alzheimer، نزيد نخرف. ما اختي نعرف بلي نخلي خيمة ولدي، لا اختي روح عيش وحدك. وانايا راني نقولها ونعاودها، انا كنت تزوجت في الجزائر مع العجوزة لو كان طلق دا شحال، parce que علاش انا عندي لسان وما نبغيش الظلم، نبينا ونصلوا عليه. انايا نسيمة كي راكي دايرة عمري ça va كي مليحة، انايا كون تزوجت انا الحمد لله يا ربي، نحمد ربي ونشكرو ما تزوجتش مع العجوزة. كنت رايحة نتزوج مع العجوزة، نكذب عليكم في الجزائر كنت رايحة نتزوج مع العجوزة، بصح مزية اللي ما تزوجتش. لا كيتفرجي فيا سمحي لي وكنبغيكم، وتعليق تلاقيت بها في البلاد عند مول بيتزيريا، انا نسلم عليها وتعنق وهي تسلم عليا وتعنق وتقول لي نبغيكم وما تامنوش مع عقلكم. والله العظيم هذيك كنت رايحة اللي كنت رايحة زعما عجوزتها، اللي كانت رايحة زعما تكون عجوزتي زعما في داك الحال، هي تلاقيت بها تسلم وتعنق وانا نسلم عليها ونعنق عليها، ما صرا بيناتنا حتى حاجة، ما خسرت معايا ما خسرت معاها. بصح الا كيتفرجي فيا انا كون تزوجت عندك لو كان راني طلقت في دا شحال. فهمتوا خواتاتي؟ هضروا الصح، ما نهربوش من الواقع. وحده تعرفي روحك بلي عندك لسان، تعرفي روحك بلي عندك لسان، ما تتزوجيش عند العجوزة، ما تتزوجيش كاع لا عليا قال فلان يا خويا مالك انت مخلوع، ها مالك تخطفني من يدي، راه يخطف من يدي. فهمتوا؟ تعرف مشي قال عايشه بنت قويدر تزوجت ولا عايشه بنت احمد تزوجت، لا خيتي عليا كي من هكا، المهم تزوجي قال فلانه تزوجت، لا خيتي ما نكذبش عليكم، ينعل بوز انا ما نسكتش مع العجوزة. اللي تعرفي روحك عاقلة وتعرفي وانتي déjà موالفه في الحوانه، موالفه بالحوانه normal. انا عندي لسان، العجوزة تزيد معايا كلمة ما نقايسها بكاس. جيعان ولا جيعان حمبوك ما بغاش ياكلها. ما نطقش نشوف صوالح بعيني ونقعد ساكته، ما نطقش نشوف الوسخ ونقعد قاعدة. فهمتوا؟ من ناحية هذا الشيء ما نقدش نعيش مع الحوانه، انا نخاف من الحوانه، انا الحوانه ما نعرفهاش. فهمتوا خواتاتي؟ انا ما نعرفش للحوانه، كاين اللي يعرفوا الحوانه يعرفوا يطيبوا وياكلوا ويشربوا، ما تامنوش معاهم، انا الحوانه ما نعرفهاش. شوري شوري ماما شوري، تلعب هكا. فهمتوا؟ لا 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 والله بغات عجوزه عاقلة هنتوشه. بصح هي كنتي صغيرة بلا يليق لك العجوزة، الا كنتي صغيرة وما تعرفي والو يليق لك العجوزة دارك وحدك. لا ما نكذبش عليكم. ما نكذبش عليكم، الا كنتي صغيرة وريانه صغيرة وما تعرفي والو ومازال عقلك عقل الصغر وراكم فاهميني، يليق لك مع العجوزة، ما يليقلكش تسكني وحدك، انت يليق لك العجوزة. انا ضد وحده صغيرة مولا 19 عام تروح تسكن وحدها، لا تسكني مع العجوزة تدرسك عام ولا عامين وبعدين تطلقك وحدك. انا بالنسبة ليا بصح الا كنتي كبيرة وقاده بشغلك وكاع تزوجي، فاهميني؟ وباطل شغل هايوا. نبغي الكبار نموت عليهم كاع، كنا نقولوها. انا كنت نقول نسكن مع العجوز، انا ما نسكنش وحدي، نقعد كالغوله وحدي. ايوا تفوت نهاري بعد تخرج ها، ولازم والتعيارات يشوفوا الدعوة كي دايرة ولا المونوبور كيفاش راه يدور. تدرسها تاع عام ولا عامين وتطلقها وحدها. روحي ديري دارك لا ديري، خاطش على انت راكي جاية من داركم غريانه في عقلك. لا لا لا، تاع الدراري الصغار صحاب 19 عام 18 عام من هذا المنبر، الا راكم تشوفوا فيا وجايبه كنا مولا 18 عام 19 عام، خليها معاك درسيها عام ولا عامين وطلقيها وحدها. تاع باش تجيبها مولا 18 عام 19 عام وزواج تقليدي وتخليها غير راسها وراس راجلها، مانيش معاكم، مانيش معاكم في هذه، مانيش معاكم. بعد 2000 يجوا حاجة خواتي تسمحوا لي يجوا محرقة يحوسوا الزواج، حاسبين زواج chambre بصاي هذا ما والله تخلي راجلها بالزمان. تاع 2000 مانش نهضروا على à l'époque اللي تزوج تاع 2000 تاع كي دايرين ولا ها يلعبوا بيك. الا راني غلط تاع 2000 هذوك 2001 2002 حاسبين الزواج chambre بصاي تبعها محروقة على الزواج، ولا الزواج غير chambre و selfie ودير فيديو في التيك توك وقيس وكتبني ربي ليك ومانيش عارفه شوالا. والله العظيم وحده في التيك توك مستغالميه وقيله هو مستغالمي بالك من غادي يطلع لكم. عاونيتي هاكا فرططو هاك واش خص وحده قليله وقيله متزوجة ومطلقة وعندها غريان، وتزوجت بصاحبها، صاحبها كان في الحبس وخرج ونتبع في l'histoire تاعها كي دايرة الدعوة. راجل صاحبها هذا دخل الحبس وخرج، ومن خرج شافها زعما وقفت عليها معاها مرا وكاع هي تزوج بها. هاو يدير لها التعديعه برا، يا ويلعبوا كومبلايس في ال chambre، دير les vidéos يلعبوا في الكومبلايس، يا ويدير لها التعديعه في الكوزينة، يا ويدير لها في التعديعه برا. وها على صحاب الزواج تاع صحاب 2000 التعديعه، التعديعه كومبلايس في ال chambre. قلت لكم والله العظيم يا سويله اختي زدتها لي قالت لي كي عالم، ارسلت لها سويله اختي قلت لها كي سويله شو قالت لي كي عالم، قلت لها وقع عاجباتك الدعديعه والكومبلايس تقولي لي كي علامة، ويبغي يعاود تقودي يوكلها الحب، من الجوع يوكلها الحب، ومن يشربها الحب، ومن يجي العيد يكسيها بالحب. ها اختي الدعديعه، راكم عارفين الدعديعه شي هي؟ تعرفوا شي هي الدعديعه؟ هاي هذا زواج، قالت لي هذا حب، ونعبوه الحب. عندهم الصعوه يعيشوا حياتهم كومبلايس. واش هي الدعديعه؟ هادي نروح نوري لك الدعديعه شي هادي هي صار. امشي صار. oui oui صار هادي الدعديعه. رملها هكا ويتمشى بها في الكوزينة، ورملها هكا ويتمشى بها في البلاد. علي تخرج يطيح ولدي ولا مسكينه. oui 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 الدعديعه، ولدي عجباتو الدعديعه، عجباتك الدعديعه، هي تزوج وقول مرتك دير لك الدعديعه. ركبها فوق دارو. واو السينما يا واحد غير يضحك. رسلتها سهيلة اختي صاي وريت لكم هذيك تقولوها نتوما عندكم في ولايتكم، يعني باش في ولايتكم كيفاش تقولوا لها. حنا نقولوا لها الدعديعه المستغانميه. صحتهم بوسه. قولوا لي دير هذا الياس عجباتو راه يضحك. الياس واش دخلني انا، واش دخلني والله. الداعيه نقولوا لها، يا احنا نقولها الدعدوعه، الدعديعه، ها نسيت اسمها، هي ماكله جدها. مساكين ياكلوا فيزا. والله اختي والله غتجيب الخير. واش نحي ال vernis من غير dissolvant؟ ما كاينش حاجة وحده خلي تنحيه normalement. نقصني من الباكو بزاف والله العظيم. حبا حطيني في زوج طرافه، والله على زوج طرافه. 200 مليون. علاش؟ شكون هادي؟ انجيليا جولي؟ شكون هادي تشرط عليك 200 مليون؟ 3 ملايين ولا عمي خلاها ترحم. قال لك صندوق بطاطا وخمس فليتات خبز ودمر. يا عمي هذه كان العزبات بزاف، كان يقول ها يا والتوبة بصندوق بطاطا وخمس فليتات خبز، وقلب غادي كينا 200 مليون. الوقت اللي رانا فيه 200 مليون، تولوا الشجرة تدابزوا عليها تحسبوها راجل، تعاوزي لي انا على 200 مليون، وقعدي في 200 مليون تقعدي بايره. 200 مليون شكون انت؟ شكون خرايه غادي كي الخرا لاصق لك في مصاصيطك 200 مليون؟ رسلي لها ال live تاعي، رسلي لها. قالت لك شكون انت اللي قلتي اميره ولا مش عارفه شكون؟ قالت لك فاطمة الخرا لاصق لك في مصاصيطك 200 مليون، قعدي بايره في داركم تتولي تدابزي على الشجر. صندوق بطاطا وخمس فليتات وخبز وتزوجي، ماشي خير لك 200 مليون؟ صورها هاكي والله ما كليتها، ها والله الا كليت غير طرف صغير، ها زوج طروف صغار، ها déjà يبين هنا، ها كليت انا غياتو، ها 200 مليون عند حوانا خبز فطيره وما تجيش في خريطة العالم، صح في العقلية ورزانه ما جاتش والله العظيم. تبقاو تستاهل 200 مليون كما هذا، ماركي عليها كثرة العنوسه. 200 مليون تجيبها تصبيها السليب تاع راجلها وما تعرفش كي تغسله. تقتلها بالبطاطا مقلية 200 مليون، حنا خسرنا 200 مليون. تعرف تدلك وتعرف تعجنو وتبكر الصباح وتنقي. هادي الا حطيتي فيها 200 مليون تجي عليك، بصح ماشي دروك 200 مليون مور الزواج. وشوفوا العقلية كي دايرة. نعطيك 200 مليون، نعطيك 200 مليون انت عايشتني بالبطاطا مقلية، نعطيك 200 مليون انت نحط لك سباغيتي ما تعرفيش ديريه، نعطيك 200 مليون انت ما تعرفيش تحمري لي وجهي قدام الضياف. اختي روحي ب 200 مليون، روحي ما خيتي. مالك انت فين؟ جبت لي راسي على بالك، صدعتني. 200 مليون لون جبت السلطان. تيجوز واعرة. انا ما عندي ما نجيبش الكنه عندي من العرس لدار هذه ريت. لون جبت السلطان هذه نجيبها ب 200 مليون. تزوجوا خواتاتي، تزوجوا. الا صرتي زوج صالح ويخاف ربي فيك غير تزوجي. والله يا خواتاتي كي راكي فطوم ça va الحمد لله عالي مافي. ربي يروحوا عليا نتوما تعليم بلا خدمة بلا خدمة، جبتونا ريس عنا نتوما صحاب الشركات. ودقيقة تدخل عندي وحده اللي راهي قاعدة بلا خدمة وعندها نجيب لك مشروع في يدك، تدخلي لذاك المشروع تبقى تقول لك حطي 4 ملايين، حطي 5 ملايين، حطي 6 ملايين، قارعين صوالح دوك يوصلوا. ها خرجوا عليا صحاب الشركات اللي بغيتو ربي. Je suis d'accord avec toi. ها والله خايتي انتيا ما تعرفيش تتحمري لي وجهو قدام فاميلتو. وقدام ناسو وقدام اهليتو تقولي له 200 مليون. انا والله ما بين الحشرة راه كاين. راجلي ما يبغيش يمد لي الدراهم، خوني له، هذا هو الحل، ما كاش حاجة واحدة اخرى. يا باغي الخدمي. هاك هاك شوكولاتة باش يكون. كريمة خافي ربي نخيتك. فاطمة جاوبيني، وندير في حاله هذه هي. باغي الدعديعه نضربها ضربه الجبال مع عمرو، نوري له الدعديعه تاع عمو. هاي مالك؟ روح روح تشرحوا غادي كنا نتبع شي نكمل. ايوا نجي في الكوزينة. انا صورتها غادي نطلعها في story، يحسبوا انا درتها، يقولوا لي عطيني الوصفة. واش نقول لهم؟ قولي لهم وصفه تاع ام وليد. وصفه ام وليد قولي لهم. فهمتوا العالي واوزكار ما همش يبانوا. الله ما علي بالي عمري خصي كي غايك صغار وليدات على بها ما رانيش ندخل ال live. ام صفوان الحمد لله عمري. شحال الساعة عندكم؟ فايتكم بزوج صوالح، بزوج سوايع. يا حاجة خلعتيه مسكين، راه طاير والله، راه طاير الشيات خواتاتي، يبيتني بيه حتى في الليل. الشبيبة قاعد تزوجت والله بزاف، راهم يشرطوا بزاف. طاح من اللوطله، قلت له شري لي خاتم تاع ذهب ما بغاش. ياه عليه. فاطمة كي راكي حبيبتي؟ ça va الحمد لله. Oui كي راكي دايرة عمري؟ راكي بخير وليداتك؟ ابراهيم راه راقد. مساء الخير. Ça va ça va الحمد لله. ابراهيم راه راقد. فاطمة واش طيبي؟ حشا ما راحش نطيب. بدلتي خاتمك وا عمري. ولد فاطمة زدت جبت شير مع صفوان. يا عمري ربي يخليهم لك يكبروا في عزك ان شاء الله وعز باباهم. ابراهيم راه راقد البنات. ولا تحبي ندير لك ساعة كل نهار نعلمك الفرنسي؟ يا ساره هذه كومونتيتي لي والله ما قريتها. ديري لي ديقه نضل وحدي كالغوله. وانا شكون اللي يقرا عليا الديقه من نقعد وحدي كالغوله؟ خرجت لي روعه. الله يعطيك الخير على خير فاطمة، ربي يخليك عمري. انا بناتي صغارات حنمدهم شرط لهنا. هذا مكان بعت منقوش ما جاب لي والو، بعت منقوش ما جاب لي والو، malgré كبير. شتي وار الغد هبر طالع بزاف. شتي من تشري غالي بصح من تبيعي ما يجيبوا لك والو. انا خاتمي فاني، خاتمي فاني جابت لي 3 ملايين. طالع بزاف الذهب عندنا، بزاف الذهب راه طالع بزاف. ليكم الضحكة نتاعك قتلتني بالضحك في الطومه، ربي يخليك. Oui les couches تاع ولدي وراه بغيصه. خير. سلام فاطمة كراكي تعجبيني، تحية ليك من تلمسان، ربي يخليكم عمري. فاطمة وعليكم السلام. فاطمة خلينا نقيلو من بعد عاودي ال live، قيلي عمري. ربي يرزق كل واحد على حساب قلبه، والمحرومه ربي عمر حجرها، اللهم امين يا ربي. ابراهيم بدا يهضر معاه، ما يعرفش يلعب، ما يعرفش كاع يلعب كيما الناس. شوف ما يعرفش كاع يلعب كيما الناس. شوفوا les jouets كاع نحطيه، بصح شوفوا ما يعرفش يلعب كيما الناس، ما يعرفش يلعب لي كيما الدراري والو. وريني خاتمك هيا يا عمري. والله خلعني داه وجابه ولا يقول لي مين شريتيه. دورة وين راهي داه وجابه عند les bijouteries واحد اخرين. جبتيه من الجزائر؟ جبتيه من الجزائر. نبغي نفهم. السلام عليكم خويا، روح. عليكم السلام. بصح bloque خويا، اسمح لي ما نبداو. والله العظيم بالمقالي بالطواجين بالمغارف، بصح بالاخرين ما يلعبش. حتى انا ولدي عام 6 شهور ما يعرفش يلعب مازال. واه بزاف. انا قايل حتى حديت عينيه في فاطمة، ربي يخليك. ما نقولش تاع كيما واه دار ولي بابا هذا من الجزائر. واه من الجزائر ما تبيعيش صوالح هنايا، ما يجيبولك شي. شدتي في المسكوت. شوف اشري وين نصيبها هذه اورديني يسرا. تعرفوا البارح جماعة شابه في التيك توك، تعرفوا البارح طلعنا مع واحد الشيرات عايشين هنا في تركيا، وحدين عايشين في تشانكالا، وحدين عايشين ثاني في جوية تشانكالا. شكون البارح كان معنا في التيك توك؟ تعرفوا جماعة شابه مع واحد البنات، جماعة شابه بزاف، مع امينه المستغانميه، اميره، واحد البنات تعرفت عليهم فاني. واخا تشقاو تخليني نقيس الكوش تاعك. عندي 29. كنت في ال live فاطمة، كنتي في ال live معانا من شحال عندك؟ عطينا تيك توك تاعك فاطمة زروقي. oui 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 قرات لي خيمة. ساي ليمونه وردوا لي خبر في سيمانه تبان النتيجة. سي ليمونه كنتي مع امينه. واه ما كي فاطمة خلعتي عليه. بالسله تاع القش، عق جزائري بنت محرز قالت امها عندها اغلى الالعاب وتبغي تلعب السلقاش دراري هكا. نيبا جمعنا طافي جماعة شابه الشيرات، والله جمعنا جماعة شابه، عجبتني الجماعة. اليوم الا عاودوا داروا ال live نعاود نطلع معاهم. بنغلاديش، ياه هذا دخل commentaire الاول وهذا الزوج قال لي بنغلاديش. شتي داير حيه بنغلاديش فاني فاطمة. من بعد نبعث لك تدخلي الصفحة شوفيها. صحة ساره غير نكبس. ها انت راجلك راه مانع عليك. لا شاف نبلوكي هذا بنغلاديش عليا كحلو مصنع غادي كي نبقي طارتو. شتي هي لا بنغلاديش، زعما حنا بنغلاديش. راك دير تيك توك ولا ما ديرش تيك توك نطلع لي guest، نطلع لي guest مع الشيرات. مدينة في بنغلاديش صح. قلت لها عايف فيا يقول قوم بنغلاديش. صراحة بقيت غلطه بيناتنا، انا اللي خفيفة وطايره وهذيك اختي ثقيلة. تيك توك ربي يخليكم. ما نلعش غير نكبس بالك. كنتي هكذا كانت الوحدة تاع الليل هكا ولا الزوج. وريتها عمري حنبوك. ايه انا نبغي ندير لكم live في التيك توك البنات، نبغي ندير تاع وجهي ما يبانش، بصح ما نعرفش كيفاش ندير live، ما نعرفش وين ندرك في ال live، ما نعرفش وين ندلق في ال live، وما نعرفش ندير زعما وجهي ما يبانش، نبلع الكاميرا ندير غير تصويره ولا ما نعرفش. فهمتوا؟ هي على ديك نبغي ندير غير هنايا. ولا بزاف يقولوا لي فاطمة ديري لنا live تيك توك نطلعوا معاك، ديري لنا live تيك توك نطلعوا معاك. هيا نبغي هكا نطلع معاك، وخاطر نطلع معايا 5 شيرات ولا، بصح ما نعرفش وين يديروا ال live، مين نشعل ال live ما نعرفش. من بعد نوري لكم اللي انت خايتي، وما نعرفش كيفاش ندير تصويرتي. زميرة ما كملتش العدة ورجعت ضربها العدة حوايجه كملتها. ما نعرفش، ديري تصويره راسلي في privé نوريلك ونرسلكم. ورولي انا خايتكم، ورولي مين نشعل ال live وكيفاش ندير تصويره. mais لا وجهي كاع ما يبانش، parce que البارح اللي كانت تطلع اللي كانت شي على ال live مسكينه، هي دايرة واحد الحية غير هكا كالفلتر هكا، بصح غير تقعد ولا تخرب هكا ولا هكا وجهي يبان. انا راني باغية كاع ما يبانش وجهي. والله ما على بالي. رحت للطبيب فاطمة، جيت القهوة، جيت مرحبا بك عمري. لحد 4 شهور و10 ايام. ياه ما كملتش 4 شهور، لا ما كملتهاش. واه مين راجل انا ما كانش باقي لي بزاف ونطلع للترك. واه نيشان والله ما كملت العدة. نديرو الله يهدي بصح. نزلونا كريم، ربي يخليكم البنات. هيا ورولي كيفاش نديرو. ميشو رسلي لي راهي enceinte العدة تسقط. والله ما على بالي، لعبتها كانت حامل وعلى طاح لها الغريان. ياه والله ما على بالي، والله لا علمي علمكم، راني كيفكم خواتاتي. انا خليكم الشيات وحنا بلاصين مع عيني. تهلاو في روحكم وحنا بلاصين مع عيني، ونغسل لكم عليهم باقيين. هيا تهلاو في روحكم البنات، باي باي. بال cancer اختي، تعرفي روحك. ياه هيا تهلاو في روحكم البنات.